جينا احنا برشا فنانين، ولكن قعدنا من نتفرجوا في جميعه معناها رئاسة الحكومة قاعدين يوسموا في الاداريين نتاع وزارة الثقافة والاداريين نتاعهم، معناها c'est du n'importe quoi، alors que في العامين هو خاطر قصت اليوم الوطني للثقافه، تنحى pendant 7 ولا 8، donc رجع السنه، donc نحن مشينا نجريو على اساس ça y est تبدلت الامور وتغيرت. قلت من الفيديو نتاعي تبدلت الامور. تبدلت الامور وتغيرت، ونشوفوا اشياء اخرى ونشوفوا حق الفنان الصحيح والناس اللي تخدم وتثني الركبة بالحق باش تتوسم ainsi de suite. نلقاهم يوسموا في الاداريين نتاعهم، وانا الوحيد نقولها ونتحمل المسؤولية. يا خويا شو نحب على المشاكل، يا خويا شو نحب على المشاكل، c'est incroyable. تيريد يا دالي، هزيت روحي في الصاله نعيط وحدي من تالي: وين الشباب؟ وين الشباب؟ Y avait aucun jeune موسم، حتى شاب موسم نهارتها. قداش من شاب في الميدان الثقافي في العامين الثلاثة هذوما خدموا وتحصلوا؟ وينو علاء الدين سليم؟ وين مشاو الكان؟ وين مشاو لبرلين؟ وين مشاو لفينيز؟ وين عبد الحميد؟ وين برشا برشا معناها اسامي اسامي. Y avait personne، حتى معناها اللي وسموهم الكل ما فيهم حتى شاب. قمت وعيطت في القصر.